وربما أيضا مثل الأشياء التي تسمى الآن في زماننا خفة اليد أو الحركات السحرية أو الألعاب البهلوانية التي يعتمد بعضها على سرعة الحركة، وكثير منها يعتمد على تعاطي السحر. كثير منها يعتمد على تعاطي السحر، مثل أن يقف أحدهم في الهواء غير ممسك بشيء، أو يكون جالسا في الهواء، أو يرتفع عن الأرض إلى درجة متر أو مترين ويبقى مرتفعا ويهب. هذا سحر، وهذا من الشياطين، وهي التي تقله. حتى وإن أقسم في المقابلة معه وسؤاله أنه ليس بساحر وأنه لا يتعاطى السحر، فهذا كثير في الدجاجلة للتغرير بالناس وإيقاعهم في الباطل. فهذا ولا شك أنه من السحر، ورفعه هذا إنما هو من معونة الشياطين له وتعاونهم معه لاتباعه لهم وطاعته لهم وعبادته لهم من دون الله ولتقربه لهم، ولهذا يحصل منه مثل هذه الأشياء. وكثير من عوام المسلمين وجهالهم في مثل هذا الباب تنطلي عليهم أكاذيب هؤلاء بقولهم من هذه خفة يد، أو مثلا سرعة حركة أو مهارة أو أشياء من هذا القبيل، وهو سحر قطعا، وهو من عمل الشيطان ومن تعاون الشياطين معهم